نقول finally اني جهزت، قررت اني البس هالجلابية. ترى ورا غير وقدام غير. ليش تخاف مني؟ اليكس. ها؟ ها؟ ليش تخاف؟ يلا. خوف. طبعا اخترت waterproof، هذا ال matte احسن من هذا. انا ما حبيتهم الصراحة، لان عندي اياهم يمكن 3 سنوات او 4 سنوات، فما راح احط هالمرة. ناس وايد يحبونهم. شوفوا ما شاء الله شطول على ال spotlight، بس طويل يعني بالنسبة حق spotlight. هذا عجبني وايد. اسمع، امي قاعدة تتقاصص معاه. على شو تتقاصصين؟ على خمس البيض. تغيرين يعني مدخلك؟ لا، بس وايد حلو شكلي، بغير. غيري في مدخلك هني. اي، وايد حبيتهم، برويكم اياها شلون بالليت. ما ادري، بس شوفوا، هذا الحجم اكبر، هذا الحجم اصغر. سوي close light. حلوين. شوفوا هذا حبيته بعد كثير، وايد وايد حبيته. طبعا الحجم العادي الصغير حقه هو كله حجم واحد، صح؟ ايه، standard spotlight اللي قاعد اوريكم اياه كلها يعني standard. في لونين، في الفضي وفي الذهبي. لا، وفي بعد لون ثالث حلو. حبيت، تقولني حبيته، احس انه ما اعرف شلون، بس حبيت هذا. ما ادري شلون بيصير شكله، بس حلو. هذا LED، صح؟ شوفوا ما شاء الله حجمه واضاءته مو طبيعيه. بكم هذا؟ ب 12 دينار؟ إيه. وايد حلو. طوالي بعد تقدرون تستفيدون منه. ها؟ حتى على صوب صوب صوب. ممرات يعني. هذا اذا انا قررت افتح جراج راح احطه، لان اضاءته زنون ما شاء الله. شنو هاي الاضاءه؟ بعد LED؟ هاي مو زنون. طبعا Pearl Style حاطه كذي بس لونه gold. انتي هذه نفس مال غرفتك كذي gold. الموضة احس كله كور كذي، دوائر. شوفوا كله كور. توني قاعد اسولف، قاعد اقول موضة احس كور. من 3 سنوات كانت هذه الموضة، هذه والذهبية هذه. أنا في دلمان اللي في جد علي عندكم هذا أشرف، هو مال Light and Bright. طبعا احنا مو أول مرة ناخذ من عندهم، وهذا رقمهم هني عندكم والايميل وكل شيء، بس روح الفرع اللي في جد علي احسن، لان الفرع اللي في جد علي اكبر وفي وايد اشياء، اما الافرع الثانيه ما ادري، اصغر اتوقع. اي، بس فرع واحد صغير.